السلام عليكم البنات، خواتاتي خياتي، نتمنى تكونوا بألف خير وعلى خير، ونتمنى تلقاكم لا فيديو تاعي بألف صحة وهناء. اليوم جبت لكم حباباتي لا غوسات نتاع الكسكس كومبلي او كسكس القمح الكامل. انا البنات هنا مانيش ندير اشهار، مي نستعمل كسكس ماما يجيني هو الميور. راه كاين لي مارك بزاف ما شاء الله، مي هذا ماما نستعملها بزاف باسكو ما جاي رقيق ما جاي غليظ وما يتعجن ليش، ومام الباكاجينغ تاعه ساهل كما شفتوا ما شاء الله عليه. دونك راه عندنا انواع وانواع نتاع الكسكس الكامل في بلادنا ما شاء الله، تقدري تختاري اي ماركه تعجبك. اذا انا نفرغ الكسكس نتاعي فوالا في الجفنه تاعي كما نقولوا، كما راكم تشوفوا فيه مليح للصحة البنات ما شاء الله، سورتو اللي عندهم القولون العصبي ولا امراض، يعني ما يدرش في الاستوما كما الطعام الابيض هذاك. وكل واحد حر في الاكل تاعه، في الوصفات نتاعه. انا بغيت نديرها لكم البنات باسكو عندي البروبليم كما عبالكم تاع الكولون نيرفو او القولون العصبي، وما يضرني ما ينفخ لي ستادير القولون تاعي ما والو. فوالا دونك نبداو في الوصفه البنات على بركه الله. كما شفتوا البنات راني دهنت الطعام نتاعي كما ندهنوا اي طعام، كما ندهنوا الطعام الابيض. ندخلوا هذيك الكميه تاع الزيت، واحد 3 ملاعق هكاك باش ما يتعجناش كما عبالكم نتاع الكسكس الكامل، ماشي كما الطعام العادي يعني يتعجن بالخف. فوالا انا ندير له هذيك الزيت، نسي ندخل فيه كامل هذيك الزيت، ومن بعد نغسله من اي شوائب تكون فيه. هذيك الطبقه تاع الزيت البنات تحميه لنا ما يتعجنش. دونك فوالا نغسله بيان كما راكم تشوفوا، كما نغسلوا الطعام العادي كما راكم تشوفوا البنات. تروح لنا كامل هذيك الغبره وهذوك الشوائب اللي يكونوا في الطعام نتاعنا او الكسكس نتاعنا. اذا انا هنا البنات كما راكم تشوفوا غسلته بيان وصفيته من هذاك الماء، وغادي نخليه ينشف ويتشرب الكميه نتاع الماء تاعنا باش يجينا طري ويجينا ابنين البنات، ونفوتوا للمرقه ديريكتومون. اذا البنات انا المرقه تاع الطعام كيما المرقه تاع الطعام العاديه، انا طريقه تاعي راني درتها معكم ديجا في الكسكس العادي. انا نستعمل السمن البنات، نبغي نستعمل السمن في الطعام مع الزيت، ندير كميه تاع السمن وكميه تاع الزيت باش يطلق لنا هذيك البنه. هنا عندي حبيبه تاع البصل عفوا مقطعه ايفيلي، عندي طرايف نتاع الدجاج او اطراف تاع الدجاج. الكميه اللي تكون عندك تقدري تستعملي اللحم تاني، وتقدري تاني تستعملي يعني غير طرف ولا على حساب الافراد العائله. انا درت كميه لحمه على حساب افراد العائله تاعي. انا توجور نبغي نستعمل البنات الكرافس، كما راكم تشوفوا هنا عندي كميه تاع الكرافس كونجولي، وعندي كميه نتاع الزروديه واحد 4 حبيبات هكاك، نص نتاع الجوال الحار او الفلفل الحار، عندي حبيبات نتاع الكابويا، حبيبه تاع اللفت، وحبيبه نتاع الطماطم، وكما راكم تشوفوا نصف ملعقه نتاع الطماطم تاع المصبره. وعندي هنا البنات الحمص كنت ديجا مطيبتها، انا نبغي الحمص نتاع الطعام نطيبها توجور على لافونس. وكل وحده تقدري ديري الطعام، اذا تستعملتي الكوكوط تقدري ديري الحمص مع اللحم. هنا التوابل عندنا البنات راس الحانوت، عندنا الزنجبيل، فلفل اسود، عندنا بابريكا، وعندنا كميه نتاع الكركم. كاين اللي يبغوا يستعملوا زعفران، مي انا نستعمل الكركم لانه صحي. اذا نبداو في الوصفه على بركه الله البنات. اذا هنا رميت اطراف الدجاج نتاوعي، رميتهم يتقلاو البنات. هذا سر من اسرار البنه نتاع المرق نتاع الطعام نتاعنا. نضيف عليه هذيك البصله ايفيلي، هذيك البصله اللي كنت قطعتها ايفيلي البنات، نقليوها مليح مليح حتى تدبل هذيك البصله تاعنا وتطلق هذاك الماء نتاعها باش تعطينا هذيك الحلاوه في المرق نتاع الطعام نتاعنا. اذا انا نخليهم يتقلاو البنات ونفوت للطعام نتاعي. راه نشف كيما راكم تشوفوا البنات، راه نشف ما شاء الله، تشرب كميه السوائل. هنا البنات انا ندير كيما قلت لكم في الاول، ندير الزيت، هذيك الطبقه تاع الزيت تحميه انه يتعجن. كما راكم تشوفوا الطعام تاعي راه ما شاء الله على حبه، وشرب لنا كميه الماء اللي غسلناه به وخليناه ينشف.
دونك انا هنا البنات نضيف له كميه نتاع الزيت باش ما يجينيش ناشف كيما راكم تشوفوا، باسكو هذيك الكميه اللي ضفتها في الاول كيما شفتوا غير باش ما يتعجن ليش. وتقريبا كي غسلته بالماء راه راحت تقريبا النصف نتاع الكميه تاع الزيت هذيك اللي درتها في الاول مع الماء باش يحميه لي من ما يتعجن ليش البنات عفوا. اذا كيما راكم تشوفوا فيه البنات دخلت فيه هذيك الكميه تاع الزيت واحد الملعقه هكاك، ما نكتروش الزيت. دونك فوالا ندخل في هذيك الكميه تاع الزيت ونفوت نديره ديريكتومون ايفور البنات كيما موالفين نديرو الطعام تاعنا ايفور نعمره في الكسكاس. وكنت دايره القدره تاع الماء تغلي تاعي من قبل ونديره ايفور على بركه الله. اذا فوالا البنات انا هنا كاضافه حبيباتي يجي من اروع ما يكون ويجي بنين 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 يهبل. راني درت في هذيك الجوا تاع الحار درتها في وسط الطعام يطلق لي هذيك البنه تاعه. وجربوا البنات هاد الطريقه وردوا لي بالخبر. اذا هنا نفوتوا المرق تاعنا البنات، راه البصله تاعنا ما شاء الله دابت وهبطت وخرجت كميه السوائل اللي فيها. هنا عندي سنينه تاع الثوم البنات، انا بغيت توجور ندير فيه ديك سنينه تاع الثوم تطلق لي البنه، سورتو كي نديرها بالدجاج. كي نديرها باللحم ما نديرش الثوم البنات، مي كي نديرها بالدجاج نبغي ندير هذيك سنينه تاع الثوم تقلع لنا هذيك الرائحه القويه تاع الدجاج وتعطيه بنه. ونقلي كيما على بالكم نصف ملعقه نتاع الطماطم المصبره باش نقلعوا لها هذيك الكميه زائده نتاع هذيك البنه عفوا نتاع الحموضه. اذا نقليوها مليح. وهنا نضيف لها هذيك الحبيبه تاع الطماطم البنات اللي كنت سكرفشتها ولا رابيتها وضفتها على كميه الدجاج نتاعي والبصل نتاعي ونخليوها تتقلى بيان. كيما قلت لكم البنات السر نتاع البنه تاع المرق توجور التقليه ثم التقليه، يعني تقلي الخضر تاعك بيان مع لي زيبيس ولا التوابل باش يعطينا بنه في المرق نتاعنا. اذا هنا البنات انا نسيت باش نقول لكم هنا راه عندي نصف عود نتاع قرفه غسلته وضفته للمرق نتاعي. اذا كيما راكم تشوفوا البنات راه تقلى لي بيان هذوك الخضر مع التوابل بلوتو، هذيك البصل مع الطماطم مع التوابل مع اللحم تاعي. هنا نمرقوا البنات، نمرقوا بكميه نتاع الماء كيما على بالكم الطعام يبغي البويون. دونك نطيب هذاك الدجاج تاعي نخليه يتشرب بيان مع هذوك لي زيبيس يطيب بيان، ونضيف عليه كميه الخضار اللي كنت قسمتها على 2 ونغطي عليه البنات ونخليه يطيب على خاطره. نفوتو هنايا للطعام تاعنا البنات، راه فار لي التفويره الاولى ما شاء الله او الفوره الاولى راه فار ما شاء الله. دونك نهبطوا الطعام تاعنا من الكسكاس. وكيما راني ديجا درت معكم الوصفه نتاع الكسكس كيما اي كسكس. دونك نفخوه بكميه نتاع الماء ونخليوه يتشرب هذيك الكميه نتاع الماء. هنا قبل البنات ما تضيفوا له كميه الماء هنا نملحوا الطعام تاعنا. انا توجور في التفويره الثانيه نملح الطعام تاعي كيما راكم تشوفوا البنات. هذيك الكميه تاع الملح ضفت عليها كميه نتاع الماء يكون يغلي، وكيما راكم تشوفوني سرعت معكم لا فيديو نفخت الطعام تاعي بيان وخليته يتشرب لي وزدت له التفويره الثانيه كيما عباكم البنات. وهذه وصلنا للتفويره الثالثه البنات، هذه التفويره الثالثه. دونك سي بون راه الطعام تاعي ما شاء الله راه فار لي البنات تري بيان. هنا درت له ملعقه نتاع الدهان، تقدروا تستعملوا ليكون صحي اكثر تقدروا تستعملوا ملعقه نتاع الدهان الطبيعي او الزبده الطبيعيه باش يكون صحي 100%. اذا البنات فوالا راني دهنت الطعام تاعي نخليوه يبرد شويه ونقدموه نشوفوه في صحن التقديم. اذا فوالا البنات ها هو الطعام تاعي واجد ما شاء الله والله يا البنات يجي من اروع ما يكون. راني زوقته بهذيك الخضر كميه الخضر اللي كنت طيبتها كيما عبالكم الخضر جد صحيه سورتو كيما تكون طايبه في كميه قليله من الزيت. والله يا البنات يجيني انا هذا الطعام من قوه اللي توالفته البنات يجيني اكثر بنين على الطعام العادي هذاك اللي مخدوم
بالسميد العادي اللي ما فيهش النخاله. كيما على بالكم النخاله مليئه بالالياف وجد صحيه للجسم تاعنا. اذا ما تنساوش البنات تخليوا لي جيم، تخليوا لي تعليق شباب كيفكم، تزيدوا تشجعوني ندير لكم وصفات اكثر، والى فيديو اخر ان شاء الله.